كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ بخير، هاني اموركم. شوفوا، انا اليوم جيت للدار ديال الوالدة ديالي، باقي ما ساكن فيها حتى حد، باقي الدار خاويه. ها هي، نرجع شوية اللور باش نوريكم. هذا هو الباب ديالها، ها هي، كندخلوا على هذا الشكل هذا، باقي خاوي. حنا جينا غير نقصنا منها شوية الغبرة، شطبناها وصافي، باقي ما تسيقات حتى شي حاجه. كل نهار كنقصوا شوية وصافي. هذا اش كندخلوا من الباب، ها هو كندخلوا من الباب كنلقاو الصالون ديالنا على هذا الشكل هذا. يلاه تبنات وباقي كل مرة كيصايبوا فيها شويه، كل مرة كتصايب فيها حاجه. ركبوا دابا الشراجم، ها هما. هذا هو الصالون ديالها، كيجي على هذا الشكل هذا. هنيوني، الصالون ديالها كيجي على هذا الشكل هذا. الباب ديال الصالون ها هو، كنخرجوا من هنا كنلقاو هاد ال séjour. المهم الطابله راه كانوا كيطلعوا على المعلميه، ما ديوش عليها، كيطلعوا على المعلميه. راه مسحتها ودفعتها تما، حيت سيقنا غير هاد البلاصة ومسحنا الشرجم ديال ال séjour. هذا ال séjour ها هو. هاد السدادر كانوا في الدار ديال الوالدة ديالي القديمة، صافي وجبناهم هنا باقيين زوينين. ما ها هما كيجيو على هاد الشكل هذا، ما حيدناهمش، شتي رجلناهم درناهم هنا، نقصناهم ودرناهم هنا. هذيك الطابله راه غتحيد من طبيعة الحال، ما المعلمين كانوا كيطلعوا عليها صافي، وخليتها انا تما مسحتها وخليتها. غنشربوا عليها واحد الكاس تاعتي دابا باش غنمشيو، خاصنا حنا شوية الغبرة وصافي. كنجيو هنا، شوف داك الزيف كنمسح به، داروا هادو على هاد الشكل هذا. غندخلوا لبيت النعاس، ها هو غندخل لبيت النعاس هو هذا. البيبان جاو على هاد الشكل ديال الدار كاملة هما هادو. غنجيو ندخل لبيت النعاس، ها هو جا على هاد الشكل هذا. ماريو جا بحال ما هكا، ها هو داروا فيه ست البيبان. انا نضل للجهة الاخرى باش تشوفوه. ها هو الماريو هو هذا، كيبان لكم هذا هو الماريو جا بحال ما هكا. صايبو بصراحة العود اللاطي، لا البيبان ولا الماريو ولا الناموسيه، العود ديال لاطي، عود زوين صراحة هي هادي. والنجار اللي صايبو تا هو الله يعطيه صحيحته. ها هما هنا درنا البلاصة ديال التعلاق هادي، ها هي. وهنايا الطاجيرات باقي الدوزان ديال خويا تما، ها هو شي جا الطاجيرات كاملين داروا مجوره. وهاد هنايا كاين فيها واحد البلاصة بغينا نديرو فيها مانطا، داكشي اللي زايد. وهادو الكوافوزات والناموسيه جات على هاد الشكل هذا، ها هي. شوفوا حوايجي وحوايج ولادي فين حطيناهم. الناموسيه جات على هاد الشكل هذا، ها هي. هذا هو بيت النعاس، جا زوين، جا بيت النعاس على هاد الشكل هذا، جا زوين، جا رائع. باقي ما ركبش لانكاسات اللي في الجنب ديال الناموسيه، باقي ما ركبهمش، ها هما. باقي ما جنا فيها والو، يلاه بدينا كل مرة كنقصوا حاجة. دابا جينا غير سيقت ودخلت بيت النعاس تمونطا في بلاصتو صافي وحطيتو. الشرجم ديال بيت النعاس هو هذا صافي، وقلت هنيوني حطيت هادوك. هاد ال fauteuil صايبهم خويا هاد الفوتويات، ولكن ما عرفتش مسكين. هنيني ما عرفش، ما جاوش زوين، ما جاونيش في التفريشه، ما جاوش كما خاصهم يجيو ياك. المهم انا نقصت دابا هذا بيت الكلاس، ها هي الزواقه ديال الباب، نفس الزواقه ديال كلشي. الشرجم هنا جا كبير في بيت الكلاس. انا خليت حاليا غير جوج، تعطوني رايكم. هو من زدنا الثالث ما كاينش l'espace، جا حتى لهنا واصل، حيت هما عراض، جا حتى لهنا واصل حتى لهنا، يعني ما كاينش l'espace، ما كاينش فين غدور. انا درت هنا دابا خليت غير هاد الجوج هادو، الخدادي ديالهم باقا ما ركبناهمش، ملي غنركبهم اكيد غنشاركهم معكم. درنا غير هاد الجوج هادو هما اللي درت دابا ملي سيقت هنايا، درت غير جوج. واخا عرفتي ملي غنسالي غنتفاهم معكم نتوما، درت غير جوج. المهم من بعد غنشوفوا شنو. المهم انا بالي البيت بقى متيسع بحال ما هكا، تعطوني رايكم، حيت قلت لكم انا الدار باقي ما تفرشاتش، كل مرة كنديروا فيها حاجة. المهم جا بيت نعاس وبيت الكلاس جاو حدا بعضياتهم، ها هما بيت نعاس بيت الكلاس. هنا كاين ال séjour وهنا كاين الصالون، صالون séjour. بيت النعاس، بيت الكلاس. هنا داروا هاد الديكور هذا ديال القبص، ها هو جا طالع حتى الفوق، ها هو جا طالع حتى الفوق. المهم ديكورات تحطوا فيه بزاف الحوايج بحال الويفي، بحال ديكورات غيجيو تما وداكشي، وتحت غيدار شي vase يكون زوين. هنا بلاصة التلفازه ان شاء الله يا ربي. المهم ملي كتبني كتصايب داكشي على ذوقك، ماشي بحال كيما هنا بلاصة التلفازه وهي كتبقى الكوزينة. هنا درنا هذيك الدخلة باش تبقى الباب ديال الحمام مدرق، والباب ديال الدار هو هذا، وتما غيدار واحد البلاكار ديال الصبابط. انا حاطه فيه دابا الدوزان، ما صورتوش لكم من طبيعة الحال. المهم تعلقوا تعطوني كومونتيرات وداكشي، ما ديوش على الكوزينة حيت باقي يلاه شوية وشوية كيتفينا. المهم حنا ما جينا دابا قلنا غنعمروا بريد ديالاتي نشربوا. هنا الكوزينة كتجي على هذا الشكل هذا، تبارك الله كبيرة ما شاء الله. ها هي شتي كتجي على هذا الشكل هذا. هنا غتبقى بلاصة الثلاجة، هنا بلاصة ماكينة الصابون، وتما غيكونوا بلاكارات وداكشي. هادوك جبت فيهم شي مويعنات باش نطيبوا براد ديالاتي وصافي. نتمنى الفيديو ديال هذا النهار يعجبكم، وما تعطيوني ارائكم، قولوا لي كيفاش جاتكم الدار، علقوا قولوا شنو كاين. المهم هذا هو الفيديو ديالنا. الكوزينة هي هذيك. دابا الدار من هنا ملي كتوقفي هنا كتبان لك، ملي كتوقفي في الباب ديال الصالون. حيدوا من البرد نتوما، كتبان لكم ها هي الدار عن قرب كاملة. كتبان لكم باب الكوزينة، بيت الكلاس، بيت النعاس، ال séjour والصالون من طبيعة الحال. هنا الحمام ما غنشاركوش معكم حيت ان شاء الله تتكمل الدار كاملة وغنشاركها معكم. ما تنساوش تلايكيو الفيديو، شوفوا الزيوفه اللي كنت كنمسح بهم الغبرة، تلايكيو الفيديو، les likes، abonnez، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. ديروا تلفت، عييت بصراحة، الهضرة ولات كتوضر. ما تنساوش تلايكيو هذا الفيديو، ديروا abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي من طبيعة الحال، و بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم باش القناة ديالنا تطلع. الجليج راه داروا هاد الجليج، تعطونا رايكم، قولوا لي كيفاش جاتكم الدار. وهذا مكان، و bye bye الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.